راني مقلق، ما رانيش ملاح، ما تخلطش فيا، راني مستريسي، عندي لونغواس، روح بعدني. وعبارات أخرى يرددها الكثير من الجزائريين والجزائريات في حالة قلق. شعب مقلق ولات صفة الجزائري في الآونة الأخيرة، وعلى هذا الكاميرا دو جزائر ويب تيفي تقربت من المواطن في الشارع باش تتعرف هل التقلاق عند الجزائريين هي طبيعية ولا سببها عوامل خارجية. تابعوا معنا. انا بور لانسون شوف ما نتكيف ما نشرب ما نشم وسبورتيف بصح مازال نتقلق. نورمالمون ما نتقلقش انايا. لا جونيس تاع دوك مقلقين بزاف. انا سوزاني بار نربو بيان سور شاك جور. انا ما نتقلقش. علاش نتقلق؟ نتقلق بزاف، وسبب التقلق طلع لي السكر. انا راني بالسكر والله، غير ديابيتيك، غير من القلقه كباقي الجزائريين. احنا الجزائريين عندنا 3 امراض مزمنه: السكر، لا طنسيون، وهاك تعرفي وغلاء المعيشه. هم 3 اشياء. سافدير هي حاله شعوريه تصرى لاي واحد فينا. شاكان دو نو ا سون تمبيرامون يا سا فاسون، عنده الطريقه تاعو للتعبير عن الرفض، للتعبير عن امور مختلفه، عن حالات شعوريه مختلفه. دونك بور لا نيرفوزيتي كاين واحد مثلا يزعف يقول لك جو بريفير نقعد وحدي، يسيزول، ما يهدرش، ما ياكلش حتى تفوت هذيك لا كريز. كاين واحد اخر il est agressif, il hurle, peut-être il crie, même il devient violent, et ainsi de suite. Donc quand on parle de nervosité, il faut soulever 3 points importants qui sont la répression, le refoulement et la frustration. الشاب كينوض مقلق صح، ينوض بلا خدمه، ينوض مصروف ما عندوش. اللي لاباس عليه ما يتخلقوش، اللي يخلص 20 مليون في الشهر ما يتقلقش. وعلاه يقلق روحه؟ كلش متوفر له. الشاب الجزائري يتقلق على خاطر السيستم تاعنا اللي ماشي مليح، ماشي مبني على طريقه صحيحه. راك فاهم؟ تلقى روحك قاري ما تخدمش، صحيح ومريض، عندك دراهم وما تسكنش، تروح للبلديه ولا للولايه كذلك مثليه بور افوار ان اكستر نيسونس ما نعرفش شحال دير باش دير. الناس راهي تطورت، راهي تبحرت، راحت علينا احنا. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي يحل في الليل، والله باه تديها راسي من عندك. خلطي في شدي هنايا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول احنا كاع الجزائريين مقلقين. بورا وي بورا نو الانسان يتكلاطا. Si on fait un comparatif, par exemple, entre, je sais pas, les Algériens dans les années 60, c'était le colonialisme, 70 plutôt, 80, et les 90 à nos jours, le climat était plus serein. On va dire, on voit cela ici, par exemple, quand je vois les personnes qui viennent me consulter, les personnes qui ont 60 ans et plus, et les personnes qui ont moins. Il y a un climat de sérénité, sont plus tolérantes. في نفس الإطار ربما مرحلة صعبة جدا مر بها الفرد الانديفيدو الألجيريان، هي مرحلة اللا استقرار الأمني اللي خلقت عنده ربما الخوف، اللي خلقت عنده عدم الاستقرار، اللي خلقت منه نوع من رد الفعل العنيف والتفاعلي العدواني مع الكثير من المتغيرات. L'Algérien, il n'analyse pas quelque part, il n'essaie pas de comprendre أنه كل الأشياء كانت غامضة من حول، خاصة الاستقرار. كل ما الشخص أحس بعدم الاستقرار أحس بالخوف، أحس بالقلق، وأحدث رد فعل ربما عنيف اتجاه الوضع واتجاه الأمور. القدرة الشرائية تقدر تقلق، دراري في الدار يقلقوا، الضيق في الدار يقلق، وشي العباد اللي دوري قدامهم يقلقوك. Ils ont rien à faire, ils ont le chômage, le stress, et tout ça c'est des problèmes parce que ils n'ont pas d'occupation, pour ainsi dire. Ils n'ont pas de travail, le chômage. Et qu'est-ce que vous voulez dire? C'est une jeunesse sacrifiée. C'est pas comme nous avant. On vivait mieux. Il y avait du travail, il y avait beaucoup de choses, des occupations, il y avait des jeux, il y avait des rencontres, il y avait beaucoup de choses.
صح كاع نتقلقوا ما نخدموش بصح ما نتجاهلوش نورمال. انت تحب كارت واش دير بها؟ واش جيت ندوموندي كارت عطيني كارت تاعي، ما تقوليش واش دير بريزيدونس باينه واش دير بريزيدونس. ايه يقلقوك خو سعد انا بديت